شنو درجة قرب الخنجر بالسيد السوداني؟ اعتقد انه العلاقة قديمة و قديمة؟ اعتقد اكو دعم كان من كان نائب. تعرف اليوم النائب يحتاج دعم لرشح الانتخابات ونشكل حزب، وخميس عابر على الشيعة هواي، وعابر على النواب هواي، وعابر على هواي شخصيات نعرفها احنا، كان خميس يدعمها. شنو عابر؟ يعبر يعني يدعم. فلوس؟ طبعا فلوس. مقابل؟ مقابل هو يصير عنده رجل في الوضع الشيعي الجنوبي. ايش قد درجة؟ هاي زراعة مالته ثمرت لا ما ثمرت؟ احد بذراته صارت دولة ورد الدين. ورد الدين اليوم. اليوم هذول شو اسمهم السلفية اللي هسه لازمين الجوامع. زين. المدخلية. زين. منو رجعهم؟ مو خلوا عليهم حظر استشارية الامن الوطني؟ منو رجعهم؟ محمد شجاع. حكاها خميس بالجوامع، قال اتصلت برئيس وزراء، فيديو موجود، اتصلت برئيس وزراء قلت له شيل الحظر، شال الحظر. حظر من الامن الوطني؟ شال حظر وغلق التحقيق في حق ذولي.